ليه بسام؟ شو؟ بسام. شو؟ هلا صرنا شي ساعة، ساعة ونص. ايه. نقانة هون. ايه. تحت الشمس. ايه. عم بحترق، وانت بتعرف قد ايه انا بكره، انا بهرب من الشمس. افتكرت في شي موضوع والانزال معي ضروري. لا. بدنا نحكي. ما انا عشان موقف لحالي، انت شايف المنظر وراك او ما شايف؟ المنظر وراي، قعدتني قلت لي نوقف هالميلة. اسمع يا ابني، حرام. شوف البحر، شوف العالم بهذا اللانش شو مبسوطين. شوف شمس وبحر وعالم وناس عم تتصيد وشمس حلوة، كل شيء حلو بالصيف يا اخي. انا ايه بس بحب انا ماني طايق الشمس يا اخي. انت، انا بحب الصيف. بتحب الصيف؟ ايه. طب هلا فايتين على الشتاء، شو وضع الشتاء معك؟ هلا الشتاء بحبه، بس يعني شو يعني يعني في شغله ما بحبها بالشتاء، انا كله بحبه الشتاء. ها. شو هي بالضبط؟ هيدا والله. هيدا هيدا اللي خليك تعمل هيدا. ليك شو؟ بالشتاء بتلبس جاكيت، بتترتب. انا بحس انه بالشتاء الواحد، ليك هلا انت من منظر بالصيف، بس كمان هيك نص بالشتاء. كم محله. لا بالشتاء بتبقى لابس شيء كم طويل، جاكيت مرتبه، بوط بوط شيء يعني. مغطى، مغطى جيتك مثلا. في شغله بشعة. شو هي؟ في شغله بالشتاء. لا لحظة، هيدا سامع انت بالشطافه؟ مرات بس يعني ايه حكينا دايما عنها. الشطافه مزعجة. ليه؟ عملت لك شيء؟ خيي ما في حل لها، هيدي تبقى مي مفتره او يعني تبقى انت خاصة الصبح يا خيي بتكبسها، بتصير انت عم تقرب وهي تحس حدا لاحقك، عرفت كيف؟ يعني لو ما قصة يعني في شيء ما مزبوط، في شيء لازم نحل قصة الشطافة. بس أنا كل شيء بالشتاء بحبه إلا هيدي الشطافة، يعني إنه تاخذ. أنا هديك الشتوية أخذت حبوب إمساك بس ما مشي الحال. فيك تحط مي سخنة. وين؟ تصير تحط مي سخنة تحتك وتطرطق. بتحط جاط بتصير تعمل هيك؟ ايه. لا ما بتزبط. خيوه. تعمل تخطيصات. طيب يعني بقوم بعض بجاط. خي هذه شغله لبكه لازم طب اسمع، انا اذا أحلى. شو؟ ما تستعملها بقى بالشتويه. ايه محارم. بتعرف شو؟ شو؟ حليتها. الله يستر. نحن خزان المي عنا بالبيت محطوط على السطح. okay. فهلا بس تسقع الدنيا شو بعمل انا؟ بلغي قصة الشطافة عن خزان المي اللي على السطح، بعمل خزان بقلب البيت وبوصل الشطافة عليه. بالبيت نحن مدورين دفاية، فالخزان حديد بعمله انا، بياخد حرارة، المي بتاخد حرارة، بتصير حرارة دافية، بتصير اتشطف شي 7 مرات عادي خلص.